السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الأخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن فيزا دخول إلى الولايات المتحدة، سواء فيزا هجرة وكذلك فيزا لغير الهجرة. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أولا نبدأ بالتعريف المهم عن فيزا هجرة وفيزا لغير الهجرة. هذا للمعلومة وللتأكيد. فيزا هجرة تخول للحاصل عليها عندما يدخل بها إلى الولايات المتحدة الإقامة الدائمة، وتعنى بالحصول على الجرين كارد، ومن بعد ممكن أنه يتحصل على الجنسية الأمريكية. بالطبع فيزا هجرة تختلف الفئات وأنواعها، وسبق أنني قد وضحت نقاط مهمة عن فيزا هجرة إلى الولايات المتحدة. ممكن أن تقوموا للعودة إلى هذه البرامج وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. إذن نؤكد من جديد، فيزا هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية ممكن أننا نقدم عليها داخل الولايات المتحدة، وممكن بعض الفئات نقدم عليها خارج الولايات المتحدة الأمريكية. مثلا بالنسبة للم الشمل العائلي يدخل في صلب الفئات التي هي متعلقة بفيزا هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، لأنها تخول للحاصل عليها أن يتحصل على الإقامة الدائمة في حالة مثلا الأب قام بالتقديم لزوجته ولأبنائه، وكذلك في حالة أن الإخوة قدموا لبعضهم، أو أن مثلا قدمنا للوالدين والعكس صحيح. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وكذلك هناك فيزا هجرة كذلك ممكن أن نسميها باللوتري الأمريكي، أي القرعة العشوائية الأمريكية. عندما يتحصل الذي قدم على القرعة الأمريكية في حالة أنه أتمم الإجراءات وتحصل على فيزا اللوتري الأمريكي، ممكن أنه عندما يدخل إلى الولايات المتحدة بخير وسلام يتحصل على البطاقة الخضراء أو ما يسمى بالجرين كارد. هنا بالطبع يحسب على المهاجرين المقيمين الدائمين بإقامة قانونية بالولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع هناك فيز أخرى من ضمنها فيزا استثمار، ممكن أننا نقدم عليها خارج الولايات المتحدة، أي يقوم المستثمر أو رجل الأعمال بالتقديم على هذه التأشيرة خارج الولايات المتحدة، وعندما يتحصل على فيزا استثمار ممكن أنه يدخل بها إلى أمريكا، ومن بعد ممكن أنه يسوي وضعه إلى إقامة دائمة، لأن فيزا استثمار بالطبع من بين الفيز التي ممكن أننا ننجح في الحصول عليها إذا توفرت الشروط. وبالطبع لازم أن نجد هذا الشخص المستثمر إذا أراد أن يستثمر بالولايات المتحدة أن نجد لديه مبلغ كبير أو رأس مال كبير لاستثمار هذا المال بالولايات المتحدة. وكذلك وضحنا بأنه ممكن أنه تخول له هذه التأشيرة عند دخوله إلى أمريكا الحصول على الإقامة الدائمة، الحصول على الجرين كارد، ومن بعد ممكن أنه يتحصل على الجنسية الأمريكية، وممكن أنه يقوم بلم شمل الزوجة، لم شمل الأبناء الذين هم أقل من 21 سنة. وكذلك هناك فيزا عمل كذلك ممكن أننا نقدم عليها خارج الولايات المتحدة الأمريكية، ولكن لازم أن نجد صاحب العمل قد يتكفل بك عند دخولك إلى الولايات المتحدة. ممكن تطوير هذه التأشيرة إلى فيزا هجرة من بعد، وممكن أننا سوف نتحصل على الجرين كارد، ومن بعد أننا نتحصل على الجنسية الأمريكية. هذا في حالة أننا وجدنا بأن هذا صاحب العمل هو الذي سوف يتكفل بالعامل، وإن شاء الله ممكن لهذا العامل أنه من بعد يتحصل على الإقامة الدائمة، وبالطبع سوف يدخل في فيزا هجرة إلى الولايات المتحدة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن هنا وضحنا بأن فيزا هجرة تنحصر في أنواع أو فئات معينة لا نزيد عليها.
بالطبع هنا نؤكد بأن فيزا هجرة قد تمنح لعدد من المقدمين عليها سنويا، وهذا العدد هو محدد من طرف شؤون الهجرة أو قانون الهجرة الأمريكي. وبالطبع كل من تحصل على فيزا هجرة فيعتبر بأنه قد أصبح مهاجر قانوني، وقد تمنح له يعني الإقامة الدائمة، ومن بعد ممكن أنه يتحصل على الجنسية الأمريكية. هذا في حالة أنه هذا الشخص المقدم له أو المقدم على هذه التأشيرة تتوفر فيه الشروط مكتملة إذا أراد النجاح والحصول عليها بسلام بدون عراقيل بدون مشاكل. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ننتقل إلى المعلومة المهمة عن فيزا لغير الهجرة، وسوف يطرح التساؤل: لماذا تسمى فيزا لغير الهجرة؟ هنا سوف نجيب لأن فيزا لغير الهجرة بالطبع تحسب على فيزا سياحة، فيزا زيارة، فيزا علاج، فيزا دراسة، وهناك فئات واللائحة طويلة. إذن هذه الأنواع من التأشيرات لغير الهجرة لا تخول للحاصل عليها الإقامة الدائمة، بل تخول له المكوث بالولايات المتحدة لفترة من الزمان، فترة مؤقتة، وعليه العودة لبلده الأم. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. هذا هو الفارق ما بين فيزا هجرة وفيزا لغير الهجرة. فيزا هجرة تخول للحاصل عليها عندما يدخل بها إلى أمريكا الإقامة الدائمة، يتحصل على الجرين كارد ومن بعد أنه يتحصل على الجنسية الأمريكية. أما فيزا لغير الهجرة فهذه الفئات من التأشيرات لا تخول للحاصل عليها الإقامة الدائمة، بل تعتبر يعني عند الحصول عليها والدخول بها إلى أمريكا هنا نحترم الإقامة المؤقتة فقط. هنا تعنى هذه الفيز أي فيزا لغير الهجرة بالإقامة المؤقتة بالولايات المتحدة، ولازم الحاصل عليها أن يعود لبلده الأم لكي يحترم القانون الموضوع في هذه الأنواع من فيزا لغير الهجرة إلى الولايات المتحدة. هذا بالطبع إذا أراد أن يقدم يعني من جديد عليها سوف يجد بأنه لن يجد مشكل في العودة إلى الولايات المتحدة مرة أخرى. مثلا قدم على تأشيرة السياحة، يدخل بها إلى أمريكا ويمكث فترة من الزمن. بالطبع لازم أنه لا يتجاوز 6 أشهر بأمريكا، لازم العودة قبل 6 أشهر إلى بلده الأم، وممكن إذا أراد التقديم عليها من جديد ليس بالمشكل. أما في حالة أنه تجاوز المدة بأمريكا وخرق القانون المحدد في هذه التأشيرة سواء زيارة أو سياحة إلى غير ذلك، عندما سوف يعود لبلده ويريد مثلا التقديم عليها من جديد فلا يخول له ولا يسمح له بالتقديم عليها من جديد، لأنه سبق أنه خرق المدة المحددة التي منحت له في التأشيرة كفيزا مؤقتة، وهذا بالطبع سوف يشكل عليه مشكل وسوف يقع في المحظور ولا يمكنه أن يقدم عليها من جديد للدخول إلى أمريكا. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ننتقل إلى تساؤل يطرح من طرف الإخوة والأخوات: في حالة أنه رفض طلب فيزا لغير الهجرة مثلا سياحة أو زيارة إلى غير ذلك، هل يؤثر على طلب فيزا هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية؟ إذن هنا نؤكد: في حالة رفضت فيزا سياحة أو زيارة لشخص ما لا يؤثر هذا الرفض على فيزا هجرة للمقدم عليها، أي الشخص المعني بطلب فيزا لغير الهجرة سابقا ورفضت له بالطبع ليس هناك من تأثير، ممكن أن يقدم على فيزا هجرة بأريحية بدون مشكل رغم أنه رفضت له فيزا سياحة أو زيارة إلى غير ذلك سابقا. ممكن أنه يقدم على فيزا هجرة لن يؤثر بتاتا. ونؤكد على معلومة مهمة لازم الالتفات لها والانتباه لها وأخذها بعين الاعتبار: في حالة أن هذا الشخص
رفضت له التأشيرة سابقا، أي فيزا لغير الهجرة، سواء سياحة، زيارة إلى غير ذلك. ووجدنا بأنه هذا المعني بالأمر قدم ملفه سابقا بالتدليس والتزوير والكذب، فهذا يؤثر 100% على التقديم على فيزا هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن في حالة أن شخصا قدم سابقا على فيزا سياحة ووجدنا بأنه قد قدم بالتزوير في الوثائق والكذب وإلى غير ذلك، ففي حالة أنه قدم مستقبلا على فيزا هجرة إلى الولايات المتحدة، بالطبع ممكن أن التأشيرة التي قدم عليها سابقا أي لغير الهجرة وقدم عليها بالكذب والتزوير فسوف تسبب له المشكل، وكذلك لن تخول له التقديم على فيزا هجرة إلى الولايات المتحدة، وهذا سوف يؤثر بالطبع على مستقبل ملفه إذا أراد التقديم عليه أي فيزا هجرة إلى أمريكا. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقاط واضحة. أنتقل كذلك إلى تساؤل مهم: هل في حالة دخل شخص إلى الولايات المتحدة بطريقة قانونية، هل يؤثر هذا في التقديم مستقبلا على الهجرة إلى أمريكا؟ هنا سوف نجيب بالواضح وبصريح العبارة: نعم يؤثر 100%، لأنه يعتبر خرق قانون هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ولا يخول له قانون الهجرة الأمريكي أن يقدم على ملفه لدى دوائر الهجرة مستقبلا، لأنه قد أصبح مهاجر غير قانوني، ولا يخول له قانون الهجرة الأمريكي أن يقوم بالتقديم على الهجرة إلى أمريكا. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذا بعدما وضحنا لكم الفارق ما بين فيزا هجرة وفيزا لغير الهجرة والقانون الموضوع في هذه الفئات من التأشيرات، فهنا نؤكد: في حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع الأسئلة عبر تعليق بالقناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.